السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. اذا كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا درس جديد كيتعلق بلورتوغراف اي لا ديكتي لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف اي بريسيزامون غادي نخدموا لي دو باج 132 et 133 من البروغرام ديالكم ديال الرابع ابتدائي ليكول دي مو. الوغ اللي مازال ما شافش الدرس ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف والشرح ديالو بالتفصيل يرجع لا فيديو اللي كنت خدمتها فيها واللي غادي نخليها لكم ان شاء الله لتحت في صندوق الوصف. الوغ نبداو على بركه الله. j'observe et je découvre. Le jeune menuisier est sérieux et actif. Il est souriant et gentil. Il fabrique de jolies chaises et de belles tables. Ses clients sont satisfaits de son travail. يعني le jeune menuisier est sérieux et actif. يعني هذاك الشاب النجار معقول ونشيط. Il est souriant et gentil. يعني هو ضحوكي ومبتسم دايما تيبتسم et gentil ظريف ولا لطيف. Il fabrique de jolies chaises et de belles tables. يعني هو تيقاد لينا الكراسة زوينين والطوابل هما زوينين. Ses clients sont satisfaits de son travail. يعني الزبناء ديالو ولا الكليان ديالو هما راضيين على العمل ديالو. Alors, la première question, comment est le menuisier? Alors le menuisier كيفاش داير؟ قالوا لنا le menuisier est sérieux, actif, souriant et gentil. هذا هو الجواب. D'accord? Voilà. Alors comment sont les chaises que le menuisier fabrique? كيفاش دايرين دوك الكراسة اللي تيقاد le menuisier? Alors les chaises que le menuisier fabrique sont jolies. يعني هما زوينين. Voilà. Alors السؤال من موراه quelle est la nature grammaticale des mots en rouge؟ يعني الكلمات اللي بالاحمر شنو هي الطبيعه ديالهم؟ فاش كنقول لا ناتور غراماتيكال كنقصد بها واش هادوك افعال او لا اسماء؟ دونك سون دي فيرب، سون دي نون، سون دي ادجيكتيف. اشنو هادوك؟ دي ادجيكتيف كاليفيكاتيف. واللي كنا قلنا على ان لادجيكتيف كاليفيكاتيف هو الكلمات اللي تنوصفوا بهم. مثلا هنايا قلنا لي شيز سون جولي، يعني لي شيز هو لو نو، جولي هو لادجيكتيف كاليفيكاتيف يعني الوصف ديال لي شيز. داكوغ؟ Voilà, je manipule et je comprends. قالوا لنا relève les adjectifs qui qualifient le mot menuisier. يعني نجبدوا هذوك لي زادجيكتيف اللي تيوصفوا لينا الكلمه ديال النجار لو منويزي. الوغ هذا النص هذا باش وصفوا لينا النجار عطاو له 4 ديال الاوصاف ولا 4 ديال الصفات. على انه سيريو، الاولى على انه سيريو معقول الي اونيت. الثانيه على انه اكتيف يعني حركي او لا نشيط. الثالثه لانها سوريون لانه نشيط وكيهضر وكيضحك وكيبتسم. واخر حاجه هي انه جونتي، الي جونتي يعني هو ظريف ولطيف. الوغ 4 ديال الصفات ديال النجار هما هادو: سيريو، اكتيف، سوريون، جونتي. فوالا. الوغ قال لك كيلي لو جونغ اي لو نومبر دو مو منويزي. فاش كنقول لو جونغ اشنو تنقصد به؟ لو جونغ ديال شي كلمه يعني هذيك الكلمه واش هي مذكر او لا مؤنث، يعني النوع ديال ديك الكلمه اس فيمينا او لا ماسكولين. ماسكولين هو المذكر، فيمينا هي المؤنث. ومن تنقول لو نومبر ديال شي كلمه صافو دير واش هذيك الكلمه هي سانغوليي او لا بلوريال، يعني واش هي مفرد او لا جمع. داكوغ؟ وهذا الشيء باش كنعرفوه بلو ديتيرمينون اللي تيكون قبل من الاسم. داكوغ؟ يعني لو ديتيرمينون هما ديك لو، لا، لي، ان، اون الى اخره. الوغ دونك هنايا غادي نقولوا ليهم الكلمه ديال منويزيي راها مذكر لاننا تنهضروا على النجار. ودايوغ في لو تكست قلنا لو جون منويزيي. دونك اي كلمه تطلق قبل منها لو كتعرفها راها مذكر ماسكولين. دونك غادي نقولوا في لو جونغ ماسكولين. فوالا. بالنسبه لو نومبر يعني واش كنهضروا على نجار واحد ولا بزاف؟ تنهضروا على واحد لان قلنا لو ما قلناش لي. دونك غادي نقولوا عليها راها
singulier, ça veut dire مفرد. Alors le genre masculin, le nombre singulier. Voilà. Alors, après قالنا après قالنا remplace dans la première phrase du texte menuisier par menuisière. يعني هذيك الكلمة ديال menuisier نحيدوها ونديرو menuisière. menuisière هي الفيمينان ديال menuisier. صافي هي المؤنث ديالو. بما اننا غادي نهضروا على المؤنث وبالتالي هنايا غادي ما تبقاش لو تولي لا جون منويزيير اي هاد سيريو ما غتبقاش سيريو غتولي سيريوز اي اكتيف داكوغ ها هي لا فراز مكتوبه لا جون باردون هنايا جون راهي كنت نسيتها الوغ درت سهم وكتبتها الفوق لا جون منويزيير اي سيريوز ضروري الكلمات اللي كيتسالاو بداك اي او يو اكس كندير لهم اوز بحال heureux heureuse joyeux joyeuse كيما غادي نكتب لكم في الشاشه sérieux sérieuse داكوغ عقلوا على هادي نعقلوا على هاد المعلومه هادي الوغ اكتيف بحال مثلا سبورتيف سبورتيف اكتيف اكتيف صافي يعني كلمه لي زادجيكتيف اللي كيتسالاو باف كيوليو ايف ايف في او في الفيمينا ديالهم فوالا الوغ حنايا عوضناها قالوا لنا كو روماركتو هاد الجمله هاد كو روماركتو نسيت ما جاوبتش عليها هنايا الوغ انا غادي نكتبها لكم وغادي نرجع فوالا ها هو الجواب. Alors, on remarque que les adjectifs sérieuses et actives s'accordent avec le nom menuisière. يعني هادوك les adjectifs تبعوا le menuisière. يعني بما أنهم هما féminin ضروري غادي تكون يعني بما أن le nom féminin donc ضروري les adjectifs تا هما يوليو féminin. D'accord? Voilà. Alors, السؤال الثالث كيقول لنا remplace dans la deuxième phrase il par elle et écrit la phrase. الجملة الثانية هي هذه. Il est souriant et gentil. حنا غنحيدو هاد il وغادي نديرو elle. حنا عارفين على ان il كتصلح للمذكر و elle كتصلح للمؤنث. دونك هذه souriant غادي ترجع فيها او souriante. gentil غادي نديرو لها ال او لان الفيمينان ديال gentil هو gentil فيه دو زيل او داكوغ فوالا ها هو الجواب. الوغ غادي نقولو elle est souriante et gentille فوالا. من بعد قالوا لنا qu'est-ce que tu peux en déduire alors يعني شنو ممكن انك تستنتج. ممكن اننا نستنتجوا على ان دائما les adjectifs qualificatifs s'accordent en genre et en nombre avec le nom qu'il qualifie. يعني l'adjectif qualificatif كيتبع الاسم ديالو. الا كان الاسم ديالو مذكر حتى هو غيكون مذكر، الا كان الاسم ديالو مؤنث حتى هو يكون مؤنث، الا كان جمع حتى هو يكون جمع اي انسي دو سويت. فوالا الوغ هادشي اللي كتبت لكم هنايا. on peut déduire alors que تقدروا نكتبوا alors ولا لا on peut déduire que l'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il qualifie. يعني كيتبع الاسم ديالو ضروري في العدد وفي النوع. alors نزلوا دابا نقراو جو روتيان ونشرحوها. alors l'adjectif qualificatif s'accorde en genre يعني masculin ولا féminin هذه هي اللي قلت لو جونغ تنعني به النوع ديال الكلمه et en nombre singulier ولا pluriel le nombre تنعني به العدد. voilà alors avec le nom ou le pronom auquel il se rapporte يعني كيتبع لو نون ديالو اولا لو برونون ديالو. فوالا مثلا عندي هنايا ماسكولين سينغولي ان جولي بلاكار ياك بغينا البلوريال غادي نقولوا دو جولي بلاكار زدنا لها اس هنا وزدنا اس هنا. بغينا الفيمينا غنقول اون جولي فلور لان ان ديال الماسكولين و اون ديال الفيمينا اون جولي فلور غندير لو او حيت الاو هي لا مارك ديال الفيمينا. بغينا لي فلور غادي نقول دو جولي فلور غادي نزيد لها اس فوالا سهله مهله. ندوزو دابا جو مونطرين كولوري لي كاز ou les adjectifs qualificatifs sont correctement accordés. يعني غادي نلونو الخانات اللي فيها الخانه اللي يكون فيها l'adjectif qualificatif
تابع لو نون ديالو بطريقه صحيحه وسليمه. الوغ الجمله الاولى لي فلور بلانش وهنايا لي فلور بلون. الوغ كنقولوا اون فلور ولا ان فلور؟ بيان سور تنقولوا اون فلور، وبالتالي فإن لو مو فلور est un nom féminin. دونك غادي نديرو بلانش لأن بلون ديال الماسكولا. الوغ غادي نلونو هاد الأولانية اللي فيها بلانش، أن بلون قلت لكم كتصلح للمذكر. لا باتيسيير اي سوريون، لا باتيسيير اي سوريونت. دونك هادي هي اللي صحيحة، ما كنتش أنا ملوناها، غندير لكم بليها علامة، يعني هادي هي اللي غادي تلونو ماشي الأولى. الوغ بطبيعة الحال لونوها بأي لون بغيتو ماشي مشكل. هنا لا باتيسيير يعني الشخص اللي كيكون كيصايب الحلويات، وهنا كنهضروا على الشخص اللي هو فيمينا صافي، يعني شي امرأة ولا شي بنت. دونك سوريونت افيك او لأن او هي لا مارك ديال الفيمينا. الوغ ان جولي بابيي ترونسبارون، ان جولي بابيي ترونسبارون. الوغ كنقولوا لو بابيي ماشي لا بابيي، بالتالي غادي ندور على هادي لان هادي فيها الاو الفيمينا، وهذه هي اللي ما فيهاش الاو ديال الفيمينا، ندور نلون هادي. لي فيرم سون غروند، لي فيرم سون غران. لي فيرم يعني الفيرمات كنقولوا لا فيرم، داكوغ لا فيرم سي ان نون فيمينا، اذا غادي نديروا هذه اللي فيها او، هذه ما فيهاش الاو. فوالا. Alors relie chaque groupe nominal à l'adjectif qualificatif qui lui correspond. Une étable, des paysannes, des cultivateurs, un paysage. Vert, content, active, spacieuse. Une étable هذه فيمينا، دونك غتصلح ليها هنايا اللي هي فيمينا، وهي هاد الاخرانيه سباسيوز فيها اوز في الاخر، كما قلت لكم شرحت قبيله اللي فيهم اوز كيكونوا فيمينا، اوغوز، شويوز، جوايوز، زيريوز الى اخره. دي بيزان هنا تنهضروا على لي بيزان يعني الفلاحات، داكوغ. الوغ هنا عندي لو فيمينان بلوريال، دونك غادي ندير هادي اكتيف، نشيطات، الفلاحات نشيطات، اكتيف ديت فيها في او اس، حيت هادي حتى هي راها بلوريال، ولكن هادي راه كتصلح للبلوريال المذكر، هي اللي غادي نديرو لها هاد الثالثه هادي. دي كولتيفاتور كونطون، ان بيزاج فيغ، منظر اخضر. نمشيو دابا الجو ميفالو. entoure l'adjectif qualificatif correctement accordé. ني غادي ندورو على l'adjectif qualificatif اللي هو صحيح. ces paysans sont généreuses او لا généreux. alors غادي نديرو généreux، علاش؟ لاننا كنهضروا على لي بيزون الفلاحون، هادي لي بيزون. ce poissonnier vend toujours des poissons. كنقولوا ان poisson ماشي اون poisson، دونك نديرو frais. alors la phrase c'est regarde ce joli paysage. donc ce دائما كتصلح للمذكر، اذا غادي نديرو جولي لان اصلا كنقولوا لو بيزاج ماشي لا بيزاج. aimes-tu les fruits sec ولا sèche؟ اذا تنقولوا ان فروي ماشي اون فروي، وبالتالي غادي نديروا لها هادي سك، لي فروي سك يعني الفواكه الجافه. بقى لينا تمرين واحد. dans chacune des phrases suivantes écris correctement l'adjectif qualificatif mis entre parenthèses. voilà. alors elle est عندنا هنايا joyeux فيها او يو اكس، غادي نديروا لها joyeuse ياك، بحال قلت لكم اللي فيهم او يو اكس كيوليو اوز. elle est joyeuse. nous allons à une usine، grande usine، اذا هذيك grand غادي نزيدوا لها او. ils vendent de belles robes، لان كنقولوا la robe belle robe. l'épicier de notre quartier est gentil، غتبقى هي النيت. فوالا بحال هكا. فوالا مي شيغ زيليف، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا من هذا الدرس هذا ديال اليوم. كما العاده ما تنساوش انكم تخليو جيم ولا لايك للفيديو باش هكذا تشجعوني ونتحفز اكثر انني نحط لكم فيديوهات ان شاء الله.
وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل فيديو جديد، وتشاركوا لي فيديو ديالي والقناه ديالي علاش لا مع الاصدقاء ديالكم، هكذا باش تعم الفائده وقناتنا تزيد تكبر كتر وكتر. اذا ما بقى ليا الا نقول لكم او revoir مي شيرز élèves.